جا الاستقلال، الوالد ديك الساعة مشهور الا في العراسات، كانوا غير العراسات، ما كانش شي حاجة اخرى، ما كانش هذيك الساحة الشعبي ما كانش في المغرب، كانت العيطه. mais الشعبي اللي كنقولوا الشعبي ما كانش، كانوا التويشيات، غنيوات اللي كيجيو من الجزائر avec les arrangements ديالنا، حنا كنا كن transformer كنردوهم شعبي مغربي. هذاك هو الشعبي اللي كان، ما كانش الشعبي اللي كاين اليوم. جا الاستقلال، الوالد ديك الساعة مشهور الا في العراسات، كانوا غير العراسات، ما كانش شي حاجة اخرى، ما كانش هذيك الساحة الشعبي ما كانش في المغرب، كانت العيطه. mais الشعبي اللي كنقولوا الشعبي ما كانش، كانوا التويشيات، غنيوات اللي كيجيو من الجزائر avec les arrangements ديالنا، حنا كنا كن transformer كنردوهم شعبي مغربي. هذاك هو الشعبي اللي كان، ما كانش الشعبي اللي كاين اليوم.